مرحبا بكم في فيديو جديد بعنوان العدد المشتق والتأويل الهندسي. غادي نحاولوا نتبعوا هذا التصميم هذا اللي حطيت انا. دونك اول حاجه غادي نديروا واحد التذكير بسيط على المعامل موجه لمستقيم. ثاني حاجه غادي نتعرفوا فيها على مفهوم العدد المشتق اللي داله في نقطه. واخر حاجه نعطيو بعض الامثله فيما يخص هذا المفهوم هذا. الان نمر الى اعطاء تذكير فيما يخص المعامل الموجه للمستقيم. كما كتلاحظوا عندنا مستقيم باللون الاحمر، وعندنا معلم متعامد ممنظم في الحاله هذه. غادي نعتبر نقطتين مختلفتين من هذا المستقيم. دونك لتحديد مبيانيا المعامل موجه للمستقيم، اول خطوه ناخذ نقطتين مختلفتين من هذاك المستقيم، يعني تنتميان الى المستقيم. وغادي نحاول ما امكن ناخذ نقطتين احداثيتهما كيكونوا شويه ساهلين في الحساب، يعني عندهم قيم بساط. مثلا هذه النقطه هذه نسميها النقطه A. إحداثية هذه النقطة في هذا المعلم المتعامد المنظم هي في الحالة هذه صفر واحد، أفصولها واحد وأرتوبها واحد. نعتبر نقطة أخرى مثلا هذه سهلة، هذه النقطة B، أفصولها في الحالة هذه اثنان وأرتوبها صفر. دونك هادو نقطتين تنتميان، هادو نقطتين تنتميان إلى المستقيم نسميوه مثلا المستقيم D. دونك A تنتمي إلى المستقيم D، والنقطة B تنتمي إلى المستقيم D كذلك. دونك صافي، بمعرفة إحداثية هاد النقطتين نقدر نجبد أو نحسب المعامل الموجه للمستقيم D. دونك هو العدد. دونك شكون هو داك المعامل الموجه؟ هو العدد. دونك دلتا إيكغيك على دلتا إكس، بمعنى الفارق ديال أرتوبي هادوك النقطتين الخارج على الفارق ديال أفصولين دوك النقطتين. بمعنى غادي ندير هنا إيكغيك أ ناقص إيكغيك بي على، إلا درت هنا إيكغيك أ هنا غادي نديرو إكس أ ناقص إكس بي. بحال بحال الاختيار عددين متساويين، وخا نبداو بي ناقص ديال أ راه كيبقى كلشي صحيح في الحالة هادي. يعني نقدرو نقولو إيكغيك بي ناقص إيكغيك أ على إكس بي ناقص إكس أ. مزيان. دوك هنا نحسبو بالضبط شحال غادي نلقاو. دونك هو صافي راك تمشي القاعدة، بقى دابا داك التطبيق العددي ناخدو بعين الاعتبار دوك الإحداثيات. إيكغيك أ هي واحد ناقص إيكغيك بي هي صفر، الكل على إكس أ هي صفر و إكس بي هي اثنان، بمعنى ناقص اثنان، تساوي في الأخير واحد على ناقص اثنان هي ناقص واحد على اثنان. دونك المعامل الموجه لهذا المستقيم هو ناقص واحد على اثنان. والإشارة ديال هذاك المعامل الموجه يعني كتعبر لنا على التغيرات ديال هذيك الدالة التألفية، هل هي دالة تزايدية قطعا أم تناقصية قطعا. بما أن المعامل الموجه هنا عنده إشارة سالبة، نقول في الحالة أن الدالة التألفية الموافقة للتمثيل ديال المبياني، يعني اللي هو مستقيم، هي دالة تناقصية. نمر الآن إلى المرحلة الثانية، مفهوم العدد المشتق لدالة في نقطة. غادي نشوفوا هذا المنحنى ديال الدالة اللي بالأحمر هو عبارة عن شلجم. التعبير ديالو بالضبط، واخا ما كيهمني هنا في هذا المثال اللي غادي نعطي، التعبير ديالو بالضبط راه كاين عندي هنا، هو اف دو اكس يساوي 0.5 اكس أس 2. مزيان. كنلاحظوا وجود مستقيمين في الرسم هذا اللي عندي هنا. واحد المستقيم باللون الازرق هو المستقيم AM، هو المستقيم AM. وعندي مستقيم اخر بالاخضر نسميه مثلا المستقيم T، والذي يمثل مماس سي دو اف عند النقطة A. قلنا هذا باللون الاحمر هو منحنى دالة اف. مزيان. كنلاحظوا كذلك وجود نقطتين، النقطة الأولى A والنقطة الثانية M هما نقطتين من المنحنى ديال الدالة F. نعتبرو مثلا مفصول ديال هاد النقطة A نسميه A صغيرة، ومفصول هاد النقطة M نسميه A زائد H، بمعنى هاد الفارق هذا بين هاد النقطة، هاد الأفصولين الفارق بيناتهم غيكون هو H.
علاش سميناها اش؟ لان هنا غادي نخلي ديك النقطة ام هي متحركة من داك المنحنى. غادي القيم ديال اش غادي نبقاو نلعبو بهم، يعني اما نزيدو بهم اما نقصو بهم. هنا كنسمي باش نخدم مرتاح. الا كانت عندي النقطة ا كبيرة افصولها ا صغيرة، يعني ارتبها يكون هو اف ديال ا صغيرة، وهذه يكون ارتبها اف ديال ا بلس اش. مزيان، انا الفكرة واضحة. غادي نشوفو واحد القضية، يعني الهدف ديالنا كما قلنا نخلي ديك ام هي نقطة متحركة من المنحنى. بالضبط غادي نقرب ديك ام شيئا فشيئا الى النقطة ا، وباش نقرب ديك النقطة ام شيئا فشيئا الى النقطة ا، دونك غادي نقلب القيم ديال هاد اش هذا. دونك الا كتلاحظوا الا كان اش هنا، دونك هاد الافصول ديال هاد الافصول كيكون هو النقطة ام في هاد الموضع هذا. كان اش وصل هنا، كانت هادي هي اش، دونك فين تكون عندي النقطة ام؟ غتولي عندي النقطة ام غتغير الموضع ديالها وغتولي النقطة ام عندي هنا. شتي؟ دونك حد ما نزيد نقرب ام لا، دونك خصني نبقى نصغر اش، خصني نبقى نزيد نصغر اش حد ما كيصغر اش كيطرى الام كتصغر بمعنى مزيان. دونك هذيك القضيه ديال اش هي راه كاينه في البروغرام عندي هنا. دونك هاد اش هذا غادي نبقاو نزيدو نقصو فيه تيولي عندي كيساوي الصفر. دابا اش مفيكسي على 2.92، غادي نبقى نصغرو تيوصل القيمه قلنا الصفر، ونشوفو السلوك ديال هذاك المستقيم. يعني دوك غادي نلاحظوا المستقيم ام مع هذا المستقيم تي. دونك هاد جوج مستقيمات غادي نشوف التصرف ديالهم كيفاش غادي يكون عندي. دونك نمشيو للبروغرام دابا. دونك البروغرام ديال جيوجيبرا، ها هي بروغرام جيوجيبرا. دونك دابا غادي نحاول ما امكن نلعب بدوك القيم ديال اش كما قلنا. دونك ها هي القيمه ديال اش كما قلنا، شتيها عندما كنحركها كيتحرك داك المستقيم اللي بالزرق ام. شرحت لكم علاش ديك الساعه. نرجع دابا لهنا، ها هي اش مفيكسيه دابا على 3، بمعنى ما بين يعني المسافه بين الافصول ا والافصول ديال ام، المسافه بيناتهم هي 3. هذاك هو اش. غادي نبقى نصغر اش، نعطيه مثلا 2.5. اش هي ترى الام في نظركم؟ هذه تهبط ام تولي نقطه من المنحنى دائما، ولكن قريبه شويه لا على الاول. ها هي 2.5 تقريبا ما هي 2.48 مثلا. صافي، غادي نزيد نصغر اكثر الجوج مثلا. شتي غادي كتصغر، غنبقى غير هادي. شوفوا دابا داك المستقيم بالزرق ام ديما بكاع دوك الحالات حد ما كنقرب، يعني حد ما كنصغر القيمه الاش لصفر، المستقيم ام اللي بالزرق اش كيبان لكم؟ كيقرب لمن؟ هي شوف كيقرب للمستقيم اللي باللون الاخضر. مزيان. اذا هنا كلما اش آلت الى الصفر، معامل موجه للمستقيم ام يؤول الى المعامل موجه للمستقيم تي مماس منحنى سي دو اف عند ا. بالنسبه لهنا المعامل الموجه ديال المستقيم ام غنعاود نكتبو هنا. معامل موجه للمستقيم ام هو دلتا إيكغيك على دلتا إكس يساوي. دونك قلنا هذا الأفصول ديال هاد النقطة ام سميناها اف ديال أ بلس أش، والأرتوب ديالها سميناها أ بلس أش، وهاد النقطة أ سمينا الأفصول ديالها أ صغيرة، والأرتوب ديالها سميناها اف ديال أ. بمعنى دلتا إيكغيك هنا هو إيكغيك ام ناقص إيكغيك أ على إيكغيك على إكس عفوا ام ناقص إكس أ يساوي إيكغيك ام هنا يساوي هو اف ديال أ بلس أش ناقص إيكغيك أ هو اف دو أ على إكس ام اللي هو الأفصول ديال ام اللي هو أ بلس أش ناقص الأفصول ديال أ اللي هو اف دو أ اللي هو أ عفوا. دونك غتمشي أ ناقص أ غتعطينا أش في المقام فقط. بمعنى المعامل الموجه للمستقيم أ ام هو التعبير اف ديال أ بلس أش ناقص اف دو أ على أش. دونك هذا هو المعامل الموجه ديال داك المستقيم أ ام.
بمعنى إلا كانت اش تؤول إلى الصفر فإن المعامل الموجه هذا غيساوي عندي في الحالة هذه المعامل الموجه ديال المستقيم اللي بالأخضر، وما يعطينا في الأخير عدد يمثل داك المعامل الموجه اللي هو ال، نسمي ال عدد حقيقي، ال عدد حقيقي. دونك نعاودو نكتبو داكشي مزيان بطريقة مزيانة. دونك لا ليميت عندما اش يؤول إلى الصفر يعني يأخذ قيم متناهية في الصغر، لتعبير الذي يمثل المعامل الموجه ديال ام اللي هو قلنا اف ديال ا بلس اش ناقص اف دو ا على اش. قلنا في الاخير هنا غادي يعطينا عدد سميناه ال، هذا العدد قلنا هو المعامل الموجه لمماس سي دو اف عند النقطة ا كبيرة التي افصلها شكون ديك ا صغيرة وارتبها اف دو ا. دونك هاد القضية هنا وهذا العدد اف هو الذي يسمى بعبارة أخرى. دونك هذا مبيانين هادشي دابا هندسيا هنا مبيانين في الحالة هادي. من جهة أخرى هاد ال هذا كيمثل العدد المشتق ل اف عند النقطة اللي كتمثل ديك ا صغيرة اللي كتمثل الأفصول ديال هاديك ا كبيرة، يعني هاد ا هادي اللي كيكون عندي هنا، هاد ا هذا كتسمى العدد المشتق ل اف عند ا. دونك هذا إلا كان هذا عدد حقيقي بعدا عاد كنهضرو على العدد المشتق. دونك الفكرة هكا كي دايرة في المسألة هادي. دونك نبدا غادي نهضرو على العدد المشتق، نهضرو عليه إلا كانت هاد النهاية هي نهاية، إلا كانت نهاية منتهية، إلا كانت نهاية منتهية إذا هذاك النهاية كتعطينا داك العدد الذي يسمى العدد المشتق ل اف عند ا، ونرمز له داك العدد المشتق ونرمز له ب اف بريم عند ديك النقطة ا اللي كيساوي في الحالة هادي قلنا ال، كيساوي ال. نزيدو بعض الأمثلة أخرى. مثلا حسبنا لا ليميت، مثلا لا ليميت اش عندما يؤول إلى الصفر، ندير واحد التعبير مثلا اللي هو اف ديال واحد زائد اش ناقص اف ديال واحد على اش. مثلا في الحالة هادي حسبنا هاد النهاية تحصلنا على 3. دونك اش كنقولو في الحالة هادي؟ استنتاج. إذا في الحالة هادي شنقولو؟ إذا 3 هو العدد المشتق للدالة اف عند شكون هو عندي هنا، شكون هو القيمة ديال هداك هو واحد. دونك عند واحد أو عند النقطة التي أفصلها واحد، ونكتب اف بريم عند 3 يساوي واحد. دونك ملحوظة نقدرو نقولو هنا بتعبير آخر، نقدرو نقولو هنا أن اف قابلة للاشتقاق في أو عند 3، عفوا هنا واحد. إذا اف قابل للاشتقاق في واحد و اف بريم في واحد، يعني العدد المشتق للدالة اف في واحد يساوي في الحالة هذه 3. دونك هذا مثال واحد. واش كيمثل هاد 3 هذا هندسيا؟ انا دابا راه فهمنا هادشي دابا. داك المنحنى اللي كندير ديك الساعة يعني كنربطو يعني مفهوم يعني تحليليا بالبعد يعني المبياني أو الهندسي ديالو ماذا يمثل 3 في الحالة هذه. دونك 3 هي المعامل الموجه لمماس سي دو اف عند النقطة ذات الأفصول. اش من أفصول عندنا؟ واحد. نمرو دابا للمثال آخر، نعطي شي مثال آخر دغيا. مثال آخر،
مثلا نحسب النهاية ليميت اش عندما تؤول إلى الصفر ديال التعبير اف دو 3 زائد اش ناقص اف ديال 3 الكل على اش. حسبناها لقيناها كتساوي موان لانفيني. دونك هاد النهاية هادي نهاية لا منتهية، يعني مكتعطيناش عدد حقيقي، كتعطينا النهاية هذه نهاية لا منتهية. دونك في الحالة هذه ليس هناك، يعني ليس هناك وجود للعدد المشتق، لأن هذا ليس بعدد. دونك نقول في الحالة هذه إن اف غير قابلة للاشتقاق. غير قابلة للاشتقاق عند أ يساوي، في الحالة هذه شحال كيساوي أ عندي هنا؟ ديما هو اللي كيكون عندي هنا، عند أ تساوي 3. فكرة واضحة هنا مزيان. نزيدو آخر ملحوظة، كتابة لا ليميت عندما اش يؤول إلى الصفر للتعبير اف ديال اش زائد أ ناقص اف دو أ على اش اللي كتساوي، قلنا هي في الحالة ديال قابلة للاشتقاق كتساوي اف بريم عند أ. دونك هاد الكتابة هادي يمكن كتابتها على شكل آخر، ذلك بوضع نضع في الحالة هادي إكس يساوي أش بلس أ، نضع إكس تساوي أش بلس أ. إذن عندما أش يؤول إلى الصفر سنجد في الحالة هادي أن إكس سيؤول إلى أ. هاهي باش عرفنا راه ساهلة، حنا ديجا عندي أش يؤول إلى الصفر، داكشي علاش أنا عطيتها هادي. دونك إلا كان أش يؤول إلى الصفر إذن إكس يساوي في الحالة هادي عندي أ. مزيان. ومن هاد النهاية السابقة هي لا ليميت تغير متغير، بلاصة أش دابا هنا غادي نديرو إكس يؤول إلى أ. داك التعبير اف ديال أ بلس أش قلنا راه حطينا شكون هي أ بلس أش؟ أ بلس أش هي هاد إكس هذا، دونك هي اف دو إكس. مزيان. الكل على أش و أش هنا غنجبدوها من هنا دغيا، أش هي إكس مو أ، دونك غنعطيو هنا إكس مو أ. ومن هاد النهاية راه متساوية مع هاد النهاية نيت، يعني في نفس الوقت راه كيساوي نيت هذا العدد المشتق عند أ. وهادي هي بزاف اللي كنخدمو بها في التمارين، هادي هي كنخدمو بها في التمارين بزاف. دونك نخدمو بهادي في شي مثال آخر، دراسة قابلية الاشتقاق دالة في نقطة. مثلا نعطيو مثال، شي مثال مثال 3. ادرس قابلية اشتقاق الدالة اف في واحد، حيث اف دو اكس نعطي شي تعبير اللي يكون بسيط، اكس أس 3 مثلا ناقص اثنان اكس. دونك أول حاجة قلنا في الملاحظة السابقة، دونك خصنا نحسبو النهاية لا ليميت، نحاول نخدمو بديال اكس ماشي بديال اش باش تجينا ساهلة. نخدم بهاد آخر ملاحظة درت هنا، دونك خصني نحسب هاد النهاية هادي. هو هذا كيعطي لك هاد النقطة، هاد النقطة كيعطيها لك هو في السؤال، في عند عند واحد عند 3 عند 4 عند 1 على 2. المهم هذا عطيه داك العدد ديالو، عوضو وحسب هاد النهاية هادي وشوف واش غتلقاها منتهية ولا غتلقاها لا منتهية. لا منتهية بمعنى إما بلوس ولا موان لانفيني. دونك إلا كانت عندي الحالة الأولى هادي غنقول إذا هي فعلا قابلة للاشتقاق، الدالة اف قابلة للاشتقاق عند أ. لقيت هاد الثانية كنقول لا، الدالة اف ليست قابلة للاشتقاق أو غير قابلة للاشتقاق. دونك هذا هو، يعني ضروري ندوز من المرحلة ديال حساب النهاية ديال هذاك المعدل التغير ما بين إكس و أ. دونك غنبدا ليميت إكس عندما يؤول، شكون هو هذا اللي عندي في هذا المثال دابا اللي درت هنا؟ عندي هنا شكون في عند ولا في اش؟ هذا كيساوي واحد في الحالة هذه في القاعدة. دونك إكس يؤول إلى واحد ديال معدل التغير اللي قلنا ديك الساعة اللي هو اف دو إكس ديما ناقص اف دو أ. هنا غادي نعوضو عاوتاني واحد، الكل على إكس ناقص غنعوض عاوتاني هنا أ بواحد. شتي دابا هادي خصني نحسبها، نقول إلا داينا نبدا نحسب
تساوي إلى ليميت إكس يؤول إلى واحد، ونعوض كل حاجة. يعني غادي نعوض التعبير ديال هاد اف دو إكس، وغادي نعوض أو نحسب القيمة ديال اف دو واحد. اف دو إكس هي إكس أس 3 ناقص 2 إكس ناقص واحد ناقص واحد ناقص اف دو واحد. اف دو واحد هنا هي واحد ناقص جوج هي ناقص واحد، هكداك. دونك هنا عطينا اف ديال واحد، هنا واحد ناقص جوج هي ناقص واحد، دونك ناقص ناقص هي زائد واحد، الكل على اكس ناقص واحد. مزيان. دونك خصنا نحسبو هاد النهاية. دونك هنا كيجي الدور ديال المكتسب السابق المهم اللي هو حساب النهايات. دونك هادي نهاية الدالة الجذرية عند نقطة، نهاية الدالة الجذرية عند نقطة. دونك غادي ندير التعويض، نعوض مباشرة حساب مباشر. دونك غتساوي عندي، ونكتب هنا حسن، نساوي صفر على صفر، اللي هي في الحالة هادي شكل غير محدد. لأن واحد ناقص واحد ناقص جوج هي ناقص واحد زائد واحد هي صفر على واحد ناقص واحد هي صفر. مزيان. في هاد الحالة هادي ضروري خصنا نديرو القسمة، يعني نديرو إنجاز القسمة الأقليدية، لأن هاديك الحدودية من الدرجة 3. دونك نحاول ندير أنا دغيا باش منتعطلش. أنا نعطي غير مثال، إكس أس 3 ناقص 2 إكس زائد واحد كل على إكس ناقص واحد. دونك غادي نضرب في إكس أس 2 إكس أس 3 ناقص إكس أس 2. دونك غتبقى عندي إكس أس 2 ناقص 2 إكس زائد واحد زائد إكس أس 2 عاوتاني ناقص إكس، يمشي هذا مع هذا يبقى هذاك ناقص زائد يولي ناقص إكس زائد واحد، وغادي ندير في الأخير ناقص واحد، وفي الأخير نلقى في الباقي غنلقى الصفر صافي بلا ما نطولها. دونك بإنجاز القسمة الأقليدية غنلقاو أن هاد التعبير هو التعميم ديال هاد الحدوديتين، الجداء عفوا ديال هاد الحدوديتين، بمعنى غادي نعوضو مباشرة إكس إلى واحد ديال إكس ناقص واحد عامل إكس أس 2 زائد إكس زائد واحد الكل على إكس ناقص واحد. وغادي نديرو هنا الاختزال، وغادي نحسب مباشرة نلقى واحد زائد واحد زائد واحد اللي هي في الأخير 3. غنكملو بالاستنتاج، ومن اف قابلة اشتقاق عند أو في واحد، و اف بريم عند داك النقطة اللي هي واحد تساوي 3. مزيان. وكما قلنا هاد الثلاثة هادي شنو يمثل بالضبط مبيانين. هاد الثلاثة هادي دابا اللي لقينا ستمثل معامل موجه لمماس المنحنى سي دو اف عند النقطة التي أفصلها واحد. دونك هذا فيما يخص، ما بغيتش نزيد نطول أكثر.